Salam alaikum. La séance d'aujourd'hui, je vais voir avec vous un exercice tiré d'un devoir. Donc, je vais vous mettre le lien de l'exercice au Drive باش تخدموه. Alors peut-être je vais mettre le timing الوقيته ديال les questions باش تدوزو لي بارتي اللي كيهموكم. donc باش ما تضيعوش الوقت. حاجة اللي باينة. Donc السؤال الأول montrer que 163 est un nombre premier. donc la démarche راكم عارفينها. ما تستعملوش لا غاسين كاري. ما تقولش أن لا غاسين كاري تيكال كذا. donc لأننا حنا في زيد. نقول هذا لي نومبر premier inférieur donc le carré est inférieur à 163 100 et aucun de ces nombres premiers ne divise 163. donc 163 est un nombre premier. vous allez détailler ça. donc on considère dans z carré l'équation 13x moins 162y est égal à déterminer une solution particulière de e. donc la démarche راكم عارفينها. كناخد هذا العدد الكبير 162 كنقسمو على 13 كتعطيني واحد كتعطيني 2 26 غتبقى 6. غنعاود نقسم هاد 13 على 6 2 يبقى واحد. نقسم هاد 6 على 1 donc كنمشي le dernier reste non nul هذا واحد. بالتالي فواحد est égal à 13 moins 6 fois 2. كنجي نعاود كنمشي لهاد لي ريست وكنكتبهم شنو كيساوي. 6 كتساوي لنا 162 moins 13 fois 12. donc 1 est égal à 13 moins 6 كنعوضها. وهادو اللي كيكون عندي في ليكواسيون 13 مع 162 ما كنعوضهمش. دونك هاد 6 كنعوضها بشنو كتساوي هادشي كامل. نخلي هاد جوج. دونك هي 162 ناقص 13 fois 12. donc 1 est égal à 13 moins 2. donc هذا تعطيني جو بونس. donc ما نحسبش نحسب فقط هذا 2 fois 12. 13 ما كنحسبهاش. 172 ما كنحسبهمش كنخليهم هذا كنحتاجهم. دونك 2 غتعطيني الموا مع الموا كتعطيني بلس 13 fois 24 moins 2 fois 162. donc 1 est égal à 13 fois 25 moins 162 fois 2. وبالتالي في هذا لو كوبل x0 y0 اللي كيساوي لنا 25 2 est une solution particulière de l'équation E. donc résoudre dans E هاد l'équation B. عندنا 13 x moins 162y est égal à 1. ولقينا une solution particulière donc ce qui implique que ندير هاد première ligne moins deuxième ligne ونعمل ب 13 وهنا moins 162. donc هنا غتعطيني x هنا درت هاد سطر moins هاد سطر. donc هنا غتكون moins 25 هنا moins 162 فاكتور دو y هنا موان مع الموان. دونك هادي غترجع بليس. بالتالي هنا خصني نكتب موان 2 باش موان في الموان هي بليس 2. درت هاد سطر موان سطر و 1 موان لو 1 هو 0. دونك سو كي امبليك كو 13. دونك هادي باش نربح الوقت يعني نرجع لهاد السطر غتولي كتساوي هادي. دونك سو كي امبليك اننا 13 ديفيز هاد 162
fois y moins 2. Et comme donc et comme donc 13 est premier avec 162. Donc tu allez faire 13 d'après Gauss. Donc 13 divise seulement y moins 2. C'est-à-dire il existe un cas appartenant à Z tel que y est égal à 13k plus 2. راه ما كتبتش هاد لوتر دونك هادي يمكن لك تكتبها هاد ليكواسيون تحتفظ بها. دونك باش ما تعاودش نفس الخدمه مع اكس يمكن لك تعاودها، ولكن باش يبقى عندك هاد لو ميم كا غتعوض هاد اكس غتعوض هاد ايغريك بهاد ليكسبرسيون هادي. دونك 13 x moins 25 est égal à 162. y لقينا قلنا هي avec k appartenant à z 13k plus 2 مع هاد الموا اللي كاينه انا كنعوض في هادي مع هاد الموان 2. دونك هاد 2 مع موان 2 غيمشيو غتبقى لك هاد. دونك هاد 13 كتعاود تمشي مع هادي كيوقعوا دي سامبليفيكاسيون. دونك بالتالي ف اكس كيساوي كتبقى كا بيان سور 162 كا بلس 25. دونك شنو لقينا هاد الكوبل لقينا اكس كيساوي 162 كا بلس 25 y قلنا هو 13k plus 2. دونك حنا مشينا بلي امبليكاسيون et vous allez après et comme تعوض هنا غتعوض في هاد او بهاد لي فالور هادي. دونك فاش غتعوض غيوقعوا دي سامبليفيكاسيون غتلقاهم فريمون il vérifie هاد ليكواسيون. دونك بالتالي غتلقى ليكيفالونس. بالتالي دونك بويسك هاد لو كوبل فيريفي هادي دونك غيكون عندنا اس دو او. نتا فوزالي ديتايي سا انا جوست باش تربح الوقت. هو هاد لو كوبل دونك اكس قلنا كيساوي 162 k plus 25 et y 13k plus 2 avec k appartenant à z. déduire les solutions du système. دابا انا نخدم معكم، انا نضع لكم اللين ديال واحد القناه راهم شارحين هاد لا ميثود مزيان. دونك لا بغيتو تعاودو ترجعوا لها. المهم في الاخر راه فاش غتلقى هاد اكس كيساوي دونك غتلقى هاد 13 فوا دائما 13 فوا هذا مضروب في هذا فوا كا بيان سور بلس واحد اغ لو ريست. علاش؟ لان 13 فوا 162 غيكون كيحقق هادو بجوج و لو ريست كذلك. دونك on va voir comment faire. alors c'est-à-dire x كتخلي وحده فيهم كونغرو ا 2 فوا 13 هنا تمشي باغ اكزومبل هذه فيها هاد العدد كبير شويه 162. دونك غتشوف يعني هاد لي كونغرونس ترجع على ان ايغاليتي كتساوي 162 k plus 3 c'est-à-dire donc avec k appartenant à z. دونك ندو هاد اكس نعوضو هنايا غيكون عندي 162 k plus 3 est congru à 2 mod 13 avec هاد اكس تبقى تحتفظ به شاك فوا كتكتبو. لا نسميه مثلا كي ولا كأي اسم ماشي مشكل التسمية. نسميه كي باش في الاخر نعاود نسميه كا. الوغ دونك هنا هاد جوج غتولي هنايا موان زان. الا رجعت هنا دونك غتولي موان زان. سيتادير هاد 162 خصنا نشوف هاد 162 كي
شحال كتساوي من إلا قسمتها على 13. دونك 162 نتا غدير القسمة 162 كتساوي 13 في 12 زائد 6. دونك هاد 162 كي راه كتساوي 13 في 12 كي بلس 6 كي. علاش؟ باش هادي نختزل بها، لأن هادي 13 فوا كيلك ان نومبر كي ابارتان à Z, donc qui est congrue à 0 modulo 13. Donc c'est-à-dire هاد 6Q est congru à moins 1 mode 13 où X est égal à 162Q plus 2. D'abord je vais faire sauter هاد le 6، يعني غنضربو في الانفيرس ديالو مود 13، يعني العدد اللي غنضربو فيه او شي عدد باش عطيني موان 1 ولا موان 1 سي لا ميم شوز. دونك كنلاحظ ان انا ضربت في 12 جوج في 6 تعطيني 12. 12 اي كونغرو ا موان 1 موديلو 13. دونك غنضرب في جوج هنا في 2 وهنا كذلك فوا 2 فوا موان 1. دونك هنا تعطيني 12 كي هنا موان 2، ولكن 12 قلنا اي كونغري ا موان 1 مود 13. نعاود بها هنايا دونك نعاود نضرب في موان 1 هنا موان هنا غنمشيو هاد لي دو موان هنا هي جوج. دونك كي اي كونغري ا 2 مود 13 c'est-à-dire دونك هاد اكس بالتالي فاكس كيساوي لنا دونك هاد 162 قلنا هاد اكس دونك نحولوه على شكل ايغاليتي. دونك هاد كي كيساوي 13 كا بلس 2 avec k appartenant à z. بالتالي هنا نعوض 13 كا بلس 2 هادي جو بونس راه بلس 3. انا غلط هنايا مديروش عليا هادي بلس 3 هاد الاخرانيه بلس هاد 3. دونك x est égal à هادي جو بونس 2106 كا بلس دونك هادي تعطينا 324 زائد 3 327. Et on remarque que هادي x avec cette valeur là il satisfait هاد le système هذا. donc فبالتالي on conclut que x est égal à les quantités et est une solution de ce système là. Alors l'autre partie, on considère dans Z l'équation x à la puissance 25 est congru à 3 mode 163 et soit x une solution de f. Montrer que x est premier avec 163. D'abord on cherche une expression plus simple ديال هذه pour résoudre f. C'est-à-dire on voit غنمشيو بالامبليكاسيون الاولى ونعاد امبليكاسيون الثانيه. امبليكاسيون الاولى يعني نفترض اكس ان سوليسيون دو اف كيحقق لي هادي، يعني انا في الاخر شنو خصني نلقى؟ حنا باغي نوصلو ليكيفالونس. هادي ايكيفالونس واحد الاكسبرسيون بلو سامبل هي اكس ايكوغري ا 3 مود جو بو على بويسونس شحال نشوف في التمرين وقيلا 13 وقيلا 13 13 13 مود 163 باش يسهل عليا الريزوليسيون ديال هذا. يعني بالتالي باش نوصل لهادي نفترض ان اكس اون سوليسيون هكذا ونمشي ببروميير امبليكاسيون، يعني هادي سافا امبليكي سيلا ومن بعد نفترض هادي ونوصل لهادي. alors soit x une solution de f montrer que x بعد السؤال الاول montrer que x est premier avec 163.
دونك هذا بحال هذا النوع سيرتو فاش يكون عندك واحد فيهم بريمي بحال هذا. دونك اون بوز الا بالك ما كاينش، ما يمكنلكش تستعمل بوزو، غتوضع عندنا دي هو لو بي جي سي ديال اكس مع 163 غتبين بان ان دي كيساوي واحد. الوغ دي دونك بالتالي فهاد دي اي ديفيز اكس et d divise 163. Donc ce qui implique que d divise، أنا غنستعمل هادي، donc غنرفع هادي à la puissance 125 et d divise également 163 fois k، لأن هادي إلا كتبتها على شكل إيكاليتي هادي هي يعني x أس 25 كتساوي لنا 163 ك زائد 3 في ك ابارتونون ترجع هادي، يعني غتولي اكس أس 25 ناقص 163 ك كتساوي لنا 3. يعني نبين ان هاد دي اللي فيز هاد ليكسبرسيون، وهاد ليكسبرسيون هي 3 باش نستنتج ان دي ديفيز 3. ومن بعد يعني دي غيكون اما واحد واما 3، وغنفي الحالة ان دي يكون كيساوي 3 avec D bien sûr le PGCD est strictement positif. Donc بالتالي D elle divise leur différence, toute combinaison linéaire ديال هادو. donc D elle divise x à la puissance 25 moins 163 k, c'est-à-dire D divise 3. alors D كينتمي من هاد واحد ou bien 3. alors si D est égal, donc D est égal à 3 et هاد le cas est impossible لأن là quand D est égal à 3 on aurait donc D divise 163. alors on sait que 163 est un nombre premier, donc بالتالي هاد le cas impossible. donc بالتالي D est égal à 1. ومن هو فالبي جي سي دي ديال اكس و 163 هو واحد. الاريثميتيك السؤال اللي جاوبت عليه غتحتاج هادي بيان سور. الوغ دابا السؤال الاخر، شنو واش كاين شي سؤال اخر؟ ربما راني نسيت شي سؤال. نشوف انا غنرجع التمرين، نتوما خذوا التمرين راه عاود كتبتو نقدر نكون نسيت شحال معايا. دونك قال لك B montrer que x est congru à 3 à la puissance 13 mode 163. هي هادي انطلاقا من بيان سور من هذا هنا هادي 25 انا ما كتبتهاش. الوغ عندك اكس غتنطلق من هادي اكس على بويسونس 25 على ناقدين قلنا اكس ايت اون سوليسيون ديال هاد ليكواسيون هادي. بالتالي ف اكس أس 25 congrue à 3 mode 163 ce qui implique que هما بغاو نوصلو لهاد 3 على بويسونس 13 يعني غترفع كلشي أس 13. دونك غادي غتولي اكس 25 أس 13 هي 25 في 13 وهنا هادي هي 3 أس 13. دونك سو كي امبليك دابا هنا الفائده ديال ليكواسيون اللي حلينا في الاول داك سوليسيون بارتيكولير. شنو لقينا في لا سوليسيون بارتيكولير ديال هذيك ليكواسيون؟ لقينا ان 13 في 25 ناقص 100 نرجعها، لقينا 13 في 25 ناقص 162 في جوج est égal à 1. يعني خصني نعوض هادي علاش؟ دابا نتوما تشوفوا شنو بينا في السؤال الاول، بينا ان اكس اي برومي افيك 163. علاش هادي؟ انا نستعملو
نستعملو فيرما، يعني إكس غتكون 162 إي كونغرو أ أن مود 163. هي هادي. دابا خصني نعوض هادي. قلنا دونك هادي 13 فوا 25 إيتيغال، هادي رجعها لهاد الجي هي واحد، دونك هادي إلا رجعت موان غتولي بليس واحد، دونك غتولي يعني 13 في 25 إيكال 100 بلس 1. يعني هادي إكس على بويسونس فوا 2 بلس 1 دابا هادي يمكن لي عاود نكتبها على هاد الشكل. هادي نكتبها على شكل إكس أس 162 في جوج هنا في إكس، وهادي نعاود نكتبها على هاد الشكل 162 الكل استثناء في إكس. دونك هادي عندك إكس على بويسونس 162 كونغري أ أن مود 163. دونك ترفعها أو كاري غتبقى هذا أو كاري غتبقى إي كونغرو أ أن مود 163. دونك سيلا إي كونغرو أ أن. دونك هادي هي إي كونغرو أ أن فوا هنا قلنا إكس دونك واحد هو العنصر المحيط في الضرب مكانلاش غنكتبو دو لو ريزولتا دوموندي. دونك دابا حنا وصلنا لهادي. إلا كان إكس اون سوليسيون ديال هاد إف دونك غيكون عندنا هادي. On a démontré première implication. On doit montrer deuxième implication. D'abord, soit x appartenant à z tel que غنطلقو من هادي نوصلو دونك غنطلقو من x. إلا كان عندنا x est congru à 3 à la puissance 13 mode 163. donc خصنا نوصل لهاد l'implication أن x à la puissance 25 est congru à 3 mode 163. alors on a donc x est congru دونك 13 غتضربو اكس فاش غترفع كلشي. قلنا راه كتخدم هاد بروميير ايكواسيون او، يعني عندك 13 في 25 ناقص 162 في جوج كتساوي واحد، يعني 13 في 25 كتساوي 162 في جوج زائد واحد. دونك يعني خصك ترفع كلشي على بويسونس 25. ولا تشوف هادي انت باغي توصل اكس على بويسونس 25 يعني خصك هادي ترفعها ل 25 الا ما تفكرتيش هادي. دونك هنا غتولي 3 هنا أس 13 أس 25 دونك غتكون فوا 25. donc x ce qui implique que دونك هادي قلنا راه كتساوي 13 في 25 راه قلنا كتساوي 162 في 162 في جوج زائد واحد. هاد الواحد نخليوه هي في 3 نكتبوه على هاد الشكل فوا 3. دونك شنو عندي انا؟ عندي 163 est un nombre premier donc et 3 donc il est premier avec 3 donc 3 est premier avec 163 et 100 هذه c'est un nombre premier. donc d'après le petit théorème de Fermat ف3 على puissance 162 est congru à 1 mode يعني نرفع هاد الشيء au carré غتبقى congru à 1 mode هي هادي. دونك غتبقى congru à 1 دونك هادي il est congru à 1. انت خصك تكتبها مرحلة أخرى أنا باش نربح الوقت وصافي. دونك دو لو ريزولتا دوموندي صافي انطلقنا من هادي وصلنا لهادي. دابا عندنا l'équivalence. dernière question on déduire les solutions de f. donc on a x
à la puissance 25 est congru à 3 mod 163 équivalente à x est congru à 3 à la puissance 13 mod. Donc les solutions donc غيكونوا كيتكتبوا على شكل donc 163 k plus 3 à la puissance 13 avec k appartenant à z. Vous pourriez toujours vérifier ça. Moi, merci pour votre attention. À la prochaine.